السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأفاضل والفضليات، في هذه اللافتة سأعرج بحضراتكم على موضوع من الأهمية بمكان. سأتحدث عن قضية تؤرق الآباء والأمهات. سأتحدث عن الأخذ بأيدي أبنائنا في طريق الهداية والصلاح. هذا الموضوع هو موضوع من أسمى المقاصد التي يصبو إليها الإنسان الصالح في حياته. هذه القضية هي من أسمى المقاصد التي يطمح إليها المرء في حياته. بل ذكر الله عز وجل في دعاء الصالحين: وأصلح لي في ذريتي. كذلك أود التنبيه قبل أن أخوض في غمار هذا الموضوع بأن الهداية من الله عز وجل ابتداء، فالله هو الهادي. قال الله عز وجل: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. نحن لا نشك أيها الأفاضل والفضليات في أن النبي صلى الله عليه وسلم بذل وسعه من أجل هداية عمه. لا نشك في أن سيدنا نوح عليه السلام بذل ما في وسعه واجتهد في هداية ابنه، ولكن الله عز وجل شاء غير ذلك. فينبغي علينا أن نستحضر هذه القضية المهمة. الهداية بيد الله عز وجل، ولكن هذا لا يمنع من الأخذ بالأسباب، لا يمنع من البحث عن سبل إصلاح أبنائنا. في هذا اللقاء أنا لن أحيط بهذه القضية أو بهذا الموضوع من كل جوانبه، ولكنها إشارات سريعة عسى الله عز وجل أن ينفع بها إخواني من الآباء والأمهات. النقطة الأولى: أسأل الآباء والأمهات: ماذا قرأت في هذا الموضوع؟ كم كتابا قرأت؟ أو كم من دورة فعلية أو إلكترونية حضرتها؟ أو كم من فيديو شاهدته يتعلق بتربية الأبناء؟ بمعنى كم أنفقت من وقتك ومن جهدك الفكري من أجل هذا الموضوع؟ قبل أن تلوم وتتحسر يجب عليك أنت أن تتخذ الأسباب، وهذه من أهم النقاط في هذا الموضوع. كذلك أقول لإخواني وأخواتي: كم أنفقتم من أموالكم من أجل الأخذ بأيدي أبنائكم في طريق الهداية والصلاح؟ لأن الأبناء لا يطلبون منا النفقة من أجل قوام البدن فحسب، بل لا بد كذلك مع نفقة البدن نفقة أخرى تتعلق بالروح، تتعلق بالشخصية، تتعلق بالأخذ والسعي لأن يكونوا صالحين. كم أنفقت في سبيل هذا الأمر؟ كم اشتريت من جوائز وهدايا تحفيزية لا تكون هكذا اعتباطا وأن تعطى دون مقابل، بل لا بد من غرس قيم، لا بد من مقابل كحفظ للقرآن أو حفظ للسنة أو غير ذلك. بعد ذلك نفوض أمرنا إلى الله عز وجل. نقطة أخرى غابت كثيرا في وقتنا الحالي، وهي التربية بالقدوة. التربية بالقدوة: أولا يجب أن يكون المربي هو القدوة. كيف يكذب ويأمر أو يرجو من أبنائه الصدق؟ كيف يغش ويرجو منهم النصح؟ كيف لا يحافظ على صلاته ويطلب منهم المحافظة على الصلاة؟ كيف يدخن ويطلب من أبنائه عدم التدخين؟ وهكذا لك أن تقيس في مسائل كثيرة جدا. فيجب أن تكون أنت القدوة، وهذه الجزئية في الحقيقة هي تمهيد لما سأقوله بعد قليل. التربية بالقدوة التي كنت أقصدها هي أخذ الصغار
إلى الأفاضل، إلى العلماء، إلى الدعاة، إلى الصالحين، من أجل الأخذ من سمتهم، من وقارهم، من أدبهم. ولنا في أم الإمام مالك قدوة حسنة، فقد كانت تعممه وهو صغير وترسله إلى ربيعة الرأي وتقول له: خذ من أدبه قبل علمه. نعم، نحن نريد أن نربي أبناءنا، فأفضل طريقة للتربية في المرحلة الأولى هي التربية بالقدوة. نقطة أخرى ألا وهي اختيار الرفقة الصالحة للأبناء. كثير من الآباء عندما يقع الفأس على الرأس يعضون أصابع الندم ويتحسرون ويتلومون ويصبون جام غضبهم على رفقاء أبنائهم، وقد أخطأوا لأنهم لم يراقبوا هذه الرفقة، أو لم يختاروا الرفقة الصالحة، أو لم يعلموا أبنائهم اختيار الرفقة الصالحة من بداية الطريق. نعم، من البداية. لا يأتي الأب يلوم في آخر الطريق وهو لم يتخذ سببا. ما هي بداية الطريق؟ من مرحلة الروضة أو التحضير. فينبغي على الآباء والأمهات أن يدخلوا أبنائهم ويختاروا لهم رياضا إسلامية، من أهدافها أن تنشئ الأبناء تنشئة إسلامية. نعم، ولا تكون روضة من أجل الأبهة والبرستيج بين قوسين، بل يجب أن يكون الهدف واضحا، وهو تربية أبنائنا تربية إسلامية صحيحة. كذلك أعلم أبنائي بأن زملائهم تربياتهم مختلفة وتصرفاتهم متباينة وسلوكاتهم متنوعة، منها الصحيح ومنها الخطأ، منها ما يقبله الله عز وجل ويرضاه، ومنها ما لا يرضاه الله عز وجل وهو في صف الشيطان. أعلم أبنائي وهم ينقلون لي تصرفات زملائهم، أعلمهم بأن هذا التصرف من التصرفات الحسنة التي ينبغي أن نتحلى بها، وكذلك هذا السلوك وهذا التصرف سيء وينبغي أن نحذر منه، ينبغي أن نحذر منه. فإذا ما امتنع زميلك عن التوقف عن هذا السلوك الخاطئ فاجتنبه ولا تتخذه صديقا. هكذا أنشئه وأغرس فيه هذه القضية. فإذا ما شب الولد على هذا المسلك في التعامل وفي تصفية الزملاء والناس، بإذن الله قد ضمنت جانبا كبيرا من صلاحه. كذلك أقول للآباء والأمهات: يجب أن تدخلوا أبناءكم في المدارس القرآنية، يجب إدماج الأبناء في المدارس القرآنية، فالقرآن يحصن. كذلك أدمج ابنك في الجمعيات العلمية والثقافية الإسلامية، لأنه ليست كل الجمعيات أهدافها تربوية إسلامية. وأنا أريد أن آخذ بيد ابني في طريق الصلاح، فأختار له جمعية تثقيفية تعليمية، وفي الوقت نفسه تكون هذه الجمعية تربوية تربية إسلامية. قضية أخرى ألا وهي العقاب. يتسرع كثير من الآباء إلى معاقبة أبنائهم مباشرة بمجرد مظاهر أو بداية الانحراف، وهذا خطأ. فإن النصح يتقدم، النصح والتعهد يكون مدة زمنية لا بأس بها كافية، بعد ذلك يأتي العقاب البدني، وهذا هو أسلوب تربوي إسلامي. فالنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نعلم أبناءنا الصلاة وهم في السن 7،
وهم في سن 7. بعد ذلك متى يأتي العقاب البدني؟ واضربوهم عليها في 10. متى؟ بعد 3 سنوات، بعد أكثر من 5000 صلاة، وأنت تجاهد معه، تنصحه مع كل صلاة: بني اذهب فصلي، بني هل صليت؟ بعد 5000 مرة يأتي العقاب البدني. أما أن تتسرع وتذهب إلى العقاب البدني فلربما يستجيب لك ابتداء تحت وطأة العقاب، ولكن بعد ذلك عندما يكبر ويشتد عوده ووجد الفرصة لأن يعوض ما حرم منه عن غير قناعة تحت وطأة العقاب، سيعوض ذلك وسيكون انحرافه وزيغه انتقاما لما فاته في صباه. أخيرا أذكر بما بدأت به: بعدما يبذل الواحد منا وسعه ويتخذ الأسباب، يفوض أمره إلى الله عز وجل ويكثر من الدعاء بهداية أبنائه وبصلاحهم، لأن الهداية من الله عز وجل. هذا، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد، والسلام عليكم.